اخواتي الاعزاء، هلا ان شاء الله جاينا شهر رمضان، بدكم تخفف، يعني العالم اخي يا اخي ما عاد العالم عم لحمه دجاج ما عاد جابت على الله يرضى عليكم، صاروا نباتيات تاكلوا شيء. عم تتأملوا على الاكل. انتوا.